مساء الخير والسعادة على كل حبايبي ومتابعين أكلة هنية. معاكم إيمان من أكلة هنية. النهاردة يا حبايبي بقى هنعمل مع بعض حمص الشام. هنعمله بطريقة سهلة قوي وبسيطة ومكونات بسيطة جدا. طبعا حمص الشام ده من المشروبات الشتوية أو من الأكلات الشتوية اللي احنا بنحب نعملها، وهنعمله بالطريقة اللي هي بتاعة العربيات اللي بنشربها بره على الكورنيش. وعندي سر بقى هقولك عليه في الفيديو. عندي هنا نص كيلو حمص شام، هنقعه من بالليل لغاية الصبح. وحمص الشام اللي انا جايباه ده بلدي من هو الصغير، بينفش معايا بالشكل ده. هغير له بقى المية بتاعته واحطه على النار، وبعد كده هضيف له مية لغاية ما اغطيه خالص، واحط عليه نص ليمونة اعصرها عليه واسيبها بالقشر بتاعها. وهنزل كمان بنص معلقة من السكر وهقلبهم وهسيبهم 10 دقايق بالظبط. بعد كده عندي بقى هضيف عليه ايه، عندي 4 فصوص توم، نص معلقة هريسة شطة، عندي كمون وبابريكا وملح وليمون، وعندي هنا كمان ليمون وكمون وشطة دول للدقة بتاعته. واربع طماطمات معصورين. بعد كده بعد ال10 دقايق هلاقيه عمل معايا ريم بالشكل ده. الريم ده طبعا لازم نشيله، لان لو سبته هيسمر معايا حمص الشام او هيسمر المية بتاعته، فبشيله خالص. وبعد كده بنزل بقى بالاضافات بتاعتي عليه. هنزل عليه بالاربع طماطمات المعصورين، او نص معلقه صلصه لو ما عندكيش طماطم، وهنزل عليه ب5 فصوص الثوم، نص معلقه من هريسه الشطه بالشكل ده كده، وهعصر عليه بقى الليمون اللي عندي. وهنا عندي بقى البابريكا والكمون والملح، هضيفهم عليه كمان وهقلبهم كده. نزلت كل الاضافات، وبعد كده هعصر عليه كمان ليمونه او ليمونتين حسب ما بتحبي المزازه بتاعته. فكده انا حطيت لك كل المكونات بتاعه حمص الشام، بتديله طبعا طعم تحفه جدا. السر بقى اللي كمان هيزود معايا طعامة حمص الشام زي على العربيات بره، عندي هنا مكعب مرقه دجاج، هتحطيه عليه بيديله طعم ونكهه حلوه قوي قوي وريحه حلوه قوي. طبعا حمص الشام من المشروبات الشتويه الجميله اللي بتدفينا وكلنا بنحب نشربها. هاخد بقى شويه كده حوالي نص كوبايه كده من الميه بتاعته، وهضيف عليها كمون وشطه وليمون. دي بقى الدقه اللي انا بعملها له وبركنها على جنب، عشان اللي حابب بقى يزود من الدقه دي عشان يزود الشطه بتاعته او المزازه بتاعه الليمون بتاعته، بتضيفيها على الكوبايات مش على حمص الشام كله، لان مش كل الناس بتحبه مشطشط. خلاص كده حمص الشام جهز معايا، والدقة كمان خلصت معايا. بياخد حوالي نص ساعة على النار، لان انا نقعته من قبليها، فده بيساعد على السوى السريع. هبدأ بقى اخد معايا واحدة كده منه واجربها اشوف استوى ولا لا قبل ما اطفي عليه. لو لقيتها استوت بالطريقة دي يبقى كده خلاص حمص الشام جاهز معايا على التقديم على طول. نبدأ بقى نصب في الكوبايات بتاعتنا بالطريقة دي كده، ونحط جنبه الدقة بتاعته عشان اللي عايز يزود زي ما قلتلك. وشوفي بقى شكله حلو ازاي ولونه جميل ازاي، طعمه كمان اجمل واجمل. يلا بقى قومي جربيه واعمليه بالطريقه بتاعتي دي، وخصوصا ان الجو برد جدا النهارده. ويا رب بقى فيديو النهارده يعجبكم، واشوفكم يا حبايبي في فيديو جديد من اكله هنيه. وما تنسونوش بقى في اللايك والشير.